راكي غاية اختي؟ لاباس خويا، الحمد لله. الحمد لله، انا مانيش intéressé بها، غير كيما طلعتينيش برك قلت لك شيماء هذا مكن. Oui. انا c'est bon لقيت كيما يقولوا مكتوبي عندك والحمد لله يا ربي، خطبت وكاع، ما باقي غير العرس برك، هذا واش كاين. قلت لك البارح طلعيني. البارح وما قلت لنا، خليت لنا commentaire، وهو كنا في live تاع live نيشان. عقلت عليك شي، قالت لي هذا البارح خطب، قال لك خطبت. نيشان، واه كتبت لك شيماء غير باش تطلعيني برك، هذا الف واش كاين. مبروك على تنجمتك تعاود. ربي يكمل لك خويا. الف مبروك عليك خويا، الف الف مبروك، الله يكمل لك ان شاء الله بالخير. يو يو. الله يا ربي، ربي يحفظك انت يا ثاني. ربي يحفظك، يكمل لكم بالخير. كي طلعت معاها guest ولا كيف كانت التعارف لا. تاعكم؟ انا طلعت مع واحدة guest عندك لهنايا، هي عباسيه واش هي، انا لا تشفي كانت ما نقدرش نبعث les messages ولا يبعثوا لي هكذا. D'accord. هيا مديت ال numéro تاعي هنايا لا تشفي، قلت لهم غلطوا. كنت انت اول واحد عطيتنا ال numéro على المباشر نيشان. Voilà، ماشي هي اللي عيطت لي، عيطت لي على كل حال واحدة اخرى. واحدة اخرى هيا. هذيك هي واحدة اخرى، كتب بالمكتوب معها و c'est bon. سبحان الله، وش درتو le premier pas؟ شا درتو؟ درنا كلش، دفعت، c'est bon، مازال غير العقد برك والعرس، هذا واش كاين. الله يبارك، وين درتو الدفوع؟ عندي واحد قولي واحد 10 ايام. الله يبارك، الف مبروك الله عليك. يبارك انت منين؟ فيك. وهي منين؟ انا من تيارت وهي من غليزان. يا الناس، الله يكمل لكم بالخير ان شاء الله. إن شاء الله. زواج. ربي يهنيك خويا. إن صافي شاء الله grand ربي plaisir. يحفظك. بالبركة على خويا، الف الف مبروك، ça fait plaisir، ونشكرك بزاف اللي طلعت خبرتنا هكا، نفرحوا بيك ونعطوا امل للناس اللي راهي تتبع فينا. لا لا، ربي يحفظك تيفاني. لازم وكما يكون. يقولوا تيفاني شيماء، ربي يجيب لك ود الحلال ان شاء الله وربي آمين، يحفظكم آمين. ان شاء امين الله. ان شاء الله. شكرا، بارك الله فيك، امين، كل شيء مبروك بارك على الله خويا، والله فيك. يكمل لك الله بالخير. يحفظك ان شاء الله يا ربي، تيفاني ربي يحفظك ان شاء الله. امين امين، شكرا يا خويا. ربي. امين. كما يقولوا ناس عرفتها في الواقع وما لقيتهاش كيما هذه، سبحان الله عليها، يقول لك ما تعرفش كاع الخير منين يجي. شفت شفت. بالله والله غير عرفت بزاف في الواقع وشحال في عوام ومشي كيما هكذا، وهذه سبحان عرفتها غير في شهر وهكذاك، والحمد لله يا ربي. الف مبروك، ça fait plaisir، الله يدوم هناكم والله يهرس قرعة حسن بيناتكم، والعاقبة للسامعين ان شاء الله. شكرا خويا، بارك الله فيك. إن شاء ديتو الله يا غير ربي، ربي مكتوبكم، الله يحفظك. مجرد سبب بلا جميل خويا، شكرا، امين. ان شاء الله. شكرا. صحيتي يا صح ربي. شكرا. يقدرك ان شاء الله. صح صحيتي. خويا، شكرا، ça fait plaisir، ça fait.